Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. اليوم la troisième vidéo sur votre chaîne EcoCommerce. ودائما شو الموديول ديالنا l'entreprise et son environnement. في الفيديو الأول عرفنا شنو هي الشركة وشرحنا les caractéristiques du système de l'entreprise وكنا عرفنا أيضا les finalités de l'entreprise. ومن بعد كنا شفنا l'entreprise et le social وبينا الدور الفعال ديال l'entreprise في المجتمع. وفي la deuxième vidéo شفنا la classification de l'entreprise وشرحنا لا كلاسيفيكاسيون وقلنا بأنها تصنيف أو تأطير للشركة وفق واحد المعايير سوا باغ ناتور ايكونوميك ou par dimension ou une classification juridique. اليوم في le chapitre 4 غنتعرفوا على la structure de l'entreprise كيف ما يبان لكم في العنوان. Mais avant de passer à l'explication, on va faire une analyse le titre. Le titre كيتكون من deux mots اللي هما la structure et l'entreprise. لونتربريز كنا شفناها سابقا وقلنا بانها وحده انتاجيه ديال اش ديال جوج الحوايج سواء كتعطيني ان بيان او بيان ان سيرفيس يا اما كتعطيني منتوج او خدمه مقابل اش مقابل واحد الربح مادي وارضاء الزبناء اللي كنا سميناهم ان بينيفيس او بيان بروفي او بيان دو غان اي اوسي لا ساتيسفاكسيون دو لا كليونتيل. دونك المفهوم ديال الشركه المفهوم ديال لونتربريز واضح. دابا غادي ندوزو باش نفهمو المفهوم ديال لا ستركتور. شنو هي لا ستركتور؟ La structure بالمعنى الحرفي c'est un agencement de plusieurs parties d'un ensemble. شنو هي agencement? Agencement c'est mettre en ordre. Donc كتولي عندي la phrase suivante. Mettre en ordre plusieurs parties d'un ensemble. يعني كنوضعوا وفق واحد النظام أو ترتيب مجموعة من الأجزاء لشكل واحد. هنا l'ensemble عندي هي الشركة ولي plusieurs parties هما المتداخلين في الشركة اللي هما الموظفين والديريكتور والسو-ديريكتور ولا شيف و mettre en ordre هي les types de structure يعني ça se diffère من structure. دابا من بعد ما عرفنا المفهوم الأولي غادي نعرفوا واحد لا ديفينيسيون كي بلو مودولار يعني أكثر عملية. كيف ما كتبت لكم هنا la structure c'est la façon dont les tâches sont réparties أي أن البنية هي كيفية توزيع المهام داخل الشركة et la manière dont le pouvoir est exercé وأيضا كيفية تنفيذ السلطة داخل الشركة et les relations entre les éléments du système والعلاقات اللي كتكون ما بين جميع الوحدات في الشركة. دابا من بعد ما عرفنا شنو هي لا ستركتور بالمفهوم الأولي وبالمفهوم العملي غادي نعرفوا لي ديتيرمينون دو شوا دو لا ستركتور أي غادي نعرفوا المحددات اللي كتخليني نختار لا ستركتور لا بلو كومباتيبل مع لا سوسيتي ومع لونتربريز اللي اكل جابارتيان. دونك أول كريتير هي لا تاي يعني لا تاي دو لونتربريز مهم جدا باش نعرف pour déterminer le choix de la structure. Et aussi عندي لا تكنولوجي هنا كنقصدو بها تقنيات وبيان تجهيزات ديال ديك الشركة يعني حتى هو سي ان ديتيرمينون دو شوا دو لا ستركتور. اي اوسي عندي لونفيرونمون هو المحيط هو كيلعب دور هام في اختيار لا ستركتور المناسبة اللي كتماشى مع الامكانيات ديال ديك الشركة. وعندي ايضا لا فورماسيون دي ديريجون واللي كنعنيو بها هنا لا كومبيتونس او لو نيفو ديتود. وايضا عندي هنا لاج دو لونتربريز يعني العمر ديال الشركه هنا كنعنيو بيه نوعا ما لو بوزيسيونمون ديال الشركه. وايضا عندي لا استراتيجي بورسويفي يعني الاهداف المسطره واللي خاص الشركه توصل لهم. اي اوسي عندي لا غام دي برودوي اللي هي سلسله المنتوجات. دونك هادو هما لي ديتيرمينون ديال دو شوا دو لا ستركتور دو لونتربريز. دابا اون فا باسي ابري ما عرفنا لا ستركتور وعرفنا لي ديتيرمينون دابا جا الوقت باش نعرفوا les types de structures. أول structure غنبداو بها هي la structure hiérarchique. Sur quoi repose la structure hiérarchique؟ أولا قبل ما نطرحوا هذا السؤال شنو هي la structure hiérarchique؟ la structure hiérarchique هي البنية التراتبية يعني احترام الرتبة يعني احترام لو بوست. دونك هذا المفهوم أولي. دابا غادي نعرفوا sur quoi repose la structure hiérarchique. La structure hiérarchique repose sur l'unité de commandement. L'unité de commandement هي وحدة القيادة يعني كيكون واحد فوق من واحد ما كيكونوش فوق منه جوج. ان كوميرسيال كيكون فوق منه ان شيف ديكيب واحد ما كيكونوش جوج. ان شيف ديكيب كيكون فوق منه ان ديريكتور كوميرسيال واحد ما كيكونوش جوج. ان ديريكتور كوميرسيال كيكون فوق منه ان ديريكتور جينيرال. دونك هنا هذه هي لونيتي دو كوموندمون وحدة القيادة. لا ديليغاسيون دو لوتوريتي هي بمعنى تفويض السلطة يعني كنعطي السلطة اللي تحت مني. باغ اكزومبل لو ديريكتور جينيرال يعطي السلطة لو ديريكتور كونطابل اي فينانسي هو أيضا يعطي السلطة لو شيف كونطابل غيعطي السلطة لو كونطابل. هذه هي لا ديليغاسيون أي تسليم أو
تفويض السلطة. من بعد كتجي عندي لو برانسيب دو ريسبونسابيلتي اللي هو كيعني كاين لوبليغاسيون d'accomplir les tâches يعني إجبارية إنهاء مهام وإنجاز التكليفات. دونك هادو هما sur quoi repose la structure hiérarchique عفوا. دابا غادي نشوفو بغيتكم تركزوا على واحد القضيه مهمه. لا ستركتور هيرارشيك هي بسيطه جدا ولكن بغيتكم تركزوا على واحد الحاجه مهمه، هي ان لو كوميرسيال باغ اكزومبل السهم الصفر ديالو ما كيطلعش عند ديريكتور جينيرال، وكذلك ديريكتور جينيرال السهم الاحمر ديالو ما كيهوتش عند لو كوميرسيال. دونك اش كيبين لنا هادشي؟ كيبين لنا بان كل واحد كيحترم التراتبيه ديال المنصب ديالو، ما كينقش باغ اكزومبل لو كوميرسيال ما غينقش لو شيف ديكيب ديالو، مستحيل في لا ستركتور هيرارشيك. هذه هي لا ستركتور هيرارشيك بخلاصه. دابا غادي نعرفوا لي زافونتاج اي لي انكونفينيون ديال هاد لا ستركتور. لا ستركتور hiérarchique لي زافونتاج ديالها هي انها سي اون ستركتور facile à mettre en place et aussi elle permet la communication entre les différents sous-systèmes et aussi l'autorité et la délégation sont bien définies. هذه بالنسبه للايجابيات، يعني سهله في التطبيق، يعني كتمكن من التواصل ما بين مختلف وحدات النظام. ايضا l'autorité et la délégation sont bien définies، يعني السلطه هي محدده بطريقه جيده جدا. les inconvénients هما le responsable est subménagé de tâches, ce qui risque de perturber la marche normale du système, le risque de déformation de l'information surtout quand elle est orale, et difficile de trouver des responsables compétents dans tous les domaines. Donc هنا في الاخر بغاو يدويو لنا لا ملي كتكون في لو بوزيسيونمون ديال انك tu recrutes ملي كتبغي تجيب واحد المسؤول الشركه ديالك، سي ديفيسيل انك تلقى ان ريسبونسابل كومبيتون في tous les domaines. و اوسي كاين ريسك دو ديفورماسيون دو لانفورماسيون سورتو كونت الاورال، حيت ما كيكونش داك لو كونتاكت مباشر، كيكون لو كونتاكت واحد كيكونتاكتي كيقول ليه راه قال لك. دونك داكشي علاش كتكون هذيك القضيه ديال ريسك دو ديفورماسيون. دونك ما كتكونش ديك العلاقه المباشره باغ اكزومبل ما بين لو ديريكتور باغ اكزومبل اي لو كوميرسيال، يعني بعاد على بعضياتهم. باش توصل المعلومه من عند لو كوميرسيال لعند الديريكتور تقدر ديفورما. دونك هذا هو لو ريسك اللي ممكن يكون. دابا من بعد ما شفنا الايجابيات والسلبيات ديال الستركتور هيرارشيك، جا الوقت باش نعرفوا لا ستركتور فونكسيونيل. Sur quoi repose la structure fonctionnelle؟ أو لا قبل شنو هي لا structure fonctionnelle؟ لا structure fonctionnelle هي البنية الوظيفية، يعني بنية ديال الوظائف ديال لا سبيسياليزاسيون. Elle repose sur l'absence de l'unité de commandement، يعني غياب وحدة القيادة، يعني ما كيكونش غير واحد، ما كتلقاش فوق منك مثلا غير واحد، بزاف يقدروا يجوك الأوامر وبيان لي ريكومونداسيون من عند بزاف ديال لي شاف، ما كيكونش عندك غير ان سول شاف. Donc l'absence de l'unité de commandement et la délégation du pouvoir l'autorité، يعني تفويض السلطة. أيضا à des responsables fonctionnels، وتفويض السلطة لمسؤولين موظفين أو دي سبيسياليست، بحال كيما كنشوفو هنا ان شاف داتولي كيعطي لو بوفوار لمن لو سبيسياليست اونتروتيان، لو سبيسياليست دو طون، لو سبيسياليست دو ميثود، لو سبيسياليست دو كاليتي. دونك هادو كاملين كياخدو لو بوفوار كياخدو لا ديليغاسيون دو بوفوار من عند من عند لو شاف داتولي. دونك هذه هي sur quoi repose la structure fonctionnelle. دونك نعقلوا على بانها سي اون كاين لابسونس دو لونيتي دو كوموندمون باش نعرفوها. بالنسبه لي زافونتاج هي لا سبيسياليزاسيون، التخصص، لا سامبليسيتي البساطه، ليفيكاسيتي الفعاليه يعني فعاله. لي انكونفينيون هما لا سنتراليزاسيون فورت، يعني كاينه اون بريسيون كبيره على لي زوفريي، وكاين لو كونفلي بارفوا entre les spécialistes. Par exemple un spécialiste de qualité كيقول ما تستعملوش هذا لو برودوي لان اوفريي، كيجي ان سبيسياليست باغ اكزومبل دو طون كيقول لي نو تو دوا خصك تستعمل هذا لو برودوي. دونك يكون ان كونفلي انتر لي سبيسياليست وكيكون واحد الاختلاف. وكاين في لانكونفينيون تشالث اللي هو بليزيور شيف بوغ ان سول اوفريي، يعني بزاف ديال لي شيف الاوفريي واحد، وهذا سي ان انكونفينيون ماشي افونتاج. دابا غادي نعرفوا لا ستركتور hiérarchico-fonctionnelle. hiérarchico-fonctionnelle هي بحال واحد الدمج او واحد لا فيوزيون ما بين لا ستركتور hiérarchique et la structure fonctionnelle. غير هو شنو كيتزاد هنا؟ كتزاد واحد ليليمون برينسيبال اللي هي ليتا ماجور. هاد ليتا ماجور غادي نعرفوها دابا. دونك elle repose sur quoi la structure hiérarchico-fonctionnelle؟ sur l'unité de commandement، اي وحده القياده formée par des chefs hiérarchiques، يعني des chefs اللي كيكونوا ديريجون من la structure hiérarchique. Mais ces derniers doivent tenir des suggestions et des recommandations des responsables et conseillers état-major. يعني ولكن هادوك لي شيف hiérarchiques حتى هما كيجيوهم تعليمات،
يعني حنا كنعرفوا بان لا ستركتور هيرارشيك كل واحد كياخذ المهمه من عند اللي فوق منه، ولكن هنا في لا ستركتور هيرارشيكو فونكسيونيل حتى هادوك لي شاف هيرارشيك كياخذوا التعليمات من عند ليطا ماجور او بيان لي كونساي او بيان لي ريكومونداسيون. ما بين لي زافونتاج ديالها هي لا كومبينيزون، اي تناسق ما بين العمال والموظفين qui permet de résoudre des situations complexes اللي ممكن انها تحل مشاكل معقده. Les inconvénients risquent de conflits entre les opérationnels et les fonctionnels. مشكل يعني باغ اكزومبل دي فوا كيقدر يطرا واحد لو كونفلي ما بين لي زوبيراسيونيل اي لي فونكسيونيل، حيتاش كاين واحد لا فيزيون ما بين لا ستركتور هيرارشيك ولا ستركتور فونكسيونيل. دابا غادي نعرفوا الشكل وكيفاش كتكون. هنا كيف ما قلنا بان تزاد واحد ليليمون برينسيبال اللي هو ليطا ماجور. هاد ليطا ماجور بحال قلتي واحد المكتب اللي كيكون عنده واحد الخبره وكتكون عنده واحد المعلومات وكتكون عنده واحد السلطه باش انه كيعطي دي كونساي، يعني كيفهم في كل شيء. لاحظتوا بان باغ اكزومبل السهم ديالو كيرتبط مع جميع لي بارتي دو لونسومبل، يعني مع جميع لي بارتي ديال الشركه. كيمشي عند ديريكسيون جينيرال، il peut communiquer avec la direction financière، يقدر يكونسي ديريكسيون كوميرسيال، يعني عنده السلطه انه يهضر مع كل شيء. دونك هذه هي ليطا ماجور، هذا هو واحد ليليمون برينسيبال في لا ستركتور هيرارشيكو فونكسيونيل. اون فوا نعرفوا ان كونسيي اللي كيكون مع لا ديريكسيون جينيرال، دونك هنا كنهضروا على لا ستركتور هيرارشيكو فونكسيونيل. دابا من بعد ما شفنا لا ستركتور هيرارشيكو فونكسيونيل وشفنا لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديالها، دابا جا الوقت باش نعرفوا شنو هي لا ستركتور ديفيزيونيل. sur quoi elle repose la structure divisionnelle. او قبل ما نعرفوا لا ستركتور sur quoi elle repose، شنو هي لا ستركتور ديفيزيونيل؟ لا ستركتور ديفيزيونيل هي بنيه الاقسام او بنيه الوحدات. يعني كتكون واحد لا ستركتور اللي كتكون مبنيه على وحدات مفرقه، ما كتكونش بحال الاخرين كتكون شركه واحده، يعني كيكونوا شركه واحده ولكن بوحدات او باقسام. احنا غنشوفوا كيفاش. il repose sur quoi؟ il repose sur une division، يعني كتكون مرتبطه على قسم او وحده دونون ليو ا دي سو سيستيم اللي كتعطي قيمه لمن اللي كيكونوا تحت من الاداره، هما اللي كتكون عندهم السلطه انهم يمشيو ديك لا ديفيزيون. ما كتبقاش لا ديريكسيون هي اللي كتمشي الديفيزيون، كتولي داك لو سو سيستيم سو ديريكتور هو اللي كيمشي هذيك لا ديفيزيون ديالو، كيولي مسؤول عليها. دونك دونون ليو ا دي سو سيستيم كوريسبوندون سون دو برودوي، سوا كتكون ممثله بدي برودوي فابريكي، سوا كاتيجوري دو كليون يعني نوع الزبناء، او لي زون جيوغرافيك عفوا اللي هما المناطق الديموغرافيه. وغنشوف واحد ليكزامبل لا ستركتور ديفيزيونيل. هكا كتكون يعني لا ديريكسيون كتكون كل وحده راسها، كل وحده ديفيزيون 1 ديفيزيون 2 ديفيزيون 3، كل وحده كتكون عندها لو فينانسمون خاص بها، كتكون عندها لا ميثودولوجي خاصه بها. دونك ولكن في اطار شركه واحده اللي هي كتجمعهم لا ديريكسيون، ولكن كل ديفيزيون عندها ان ديريكتور ديالها اللي كيكون مسؤول على التسيير ديالها او بيان لا جيستيون ديالها كامله. دابا من بعد ما شفنا هاد ليكزامبل، جا الوقت باش نعرفوا لي زافونتاج. لي زافونتاج هي لا ديسنتراليزاسيون، اي كنقصوا من التركيز والضغط على من؟ على لا ديريكسيون. كما كتشوفوا يعني لا ديريكسيون ما كتبقاش عندها واحد التركيز، واحد لا بريسيون باش انها الجير الامور ديالها. كاين عاوتاني لو دوزيام افونتاج اللي هو لوتونومي دو ديفيزيون، اي استقلاليه الوحدات. لا ستركتور ادابتابل، هاد لا ستركتور ادابتابل بمعنى انها واحد لا ستركتور اللي يعني سهله اننا نخدموا بها، وفي نفس الوقت هاد لا ستركتور هادي عقلوا عليها ما كتبتهاش. لا ستركتور هي الاكثر استخداما من الشركات، يعني اكثر ستركتور كيستعملوها الشركات في سوق الشغل هي لا ستركتور ديفيزيونيل. وبالنسبه لي زانكونفينيون ديالها هي لا فيبل سبيسياليزاسيون، ما كتكونش فيها لا سبيسياليتي، ديسبيرسيون دي ريسورس اي كوتوز. علاش كوتوز؟ حيت كل ديفيزيون كتكون راسها، كل ديفيزيون خاصها فينانسمون خاص بها، دونك كيكون شويه كوتو ومكلف بالنسبه لا ديريكسيون. دابا غادي نعرفوا لا ستركتور ماتريسيال. شنو هي la structure matricielle? La structure matricielle est conduite à un cumul de compétences de chef de projet et celle du spécialiste de chaque fonction. بمعنى هي تقود واحد مجموعة من الكفاءات ديال chef de projet، يعني chef de projet واضحة et celle du spécialiste de chaque fonction، وكل مختص في واحد الوظيفة ما. Les avantages ديال هاد la structure
Parmi les principaux avantages, يعني من بين أهم الإيجابيات ديال هاد لا structure هي elle favorise la concurrence. يعني كتزيد مبدأ ديال التنافسية ما بين لي شيف دو بروجي. يعني كل شيف دو بروجي كيبغي لو بروجي ديالو يكون ناجح ويكون لو بلو رونطابل. دونك كتكون لا كونكورونس. وبالنسبة لي زانكونفينيون هي اون استراتيجي ماتريسيال بريزونت toutefois des risques de conflit. يعني كيكونوا تعقيدات فاش interne de stress lié à la complexité de tâches à effectuer. حتى تكون معقدة. C'est pas une structure li facile à mettre en place. يعني la structure matricielle, c'est une structure اللي كتكون يعني complexe. يعني معقدة des tâches à effectuer. وهذا هو l'exemple ديالها. يعني كيكونوا des projets, projet 1, projet 2, projet 3. وهذه هي la structure matricielle كيكونوا la fabrication, la vente et finance. وهكا كنكونوا وصلنا للفيديو الاخير ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا.